احنا نريد ما دام ذكرنا المرحوم تقرا لنا عن الصديق. تفاقد صديق؟ طبعا فاقد صديق، انا رجال عراقي. اكيد. الله يكون بعونه، الصديق مو هين. على الفارقوني اريد ابكي وين على الفارقوني. اخ ضيعوني واعزاز قلبي ضيعوني. اي بالله ما ودعوني، ما ودعوني، وداعي المشى وما ودعوني. الله. هذا الصاحب يقول انا رحت البيت صديقي، البيت صديقي يقول رحت فدقيت الباب ما عرفوني، صديقي متوفي انا بعد مده 6 اشهر 8 اشهر، يقول ما عرفوني هلا. تفضل، قلت لهم انا صديقي فلان، قالوا فلان متوفي، قلت لهم انا اعرف، يقول ما عرفوني، مو ذاك الترحيب. قلت له انكرتني انكرتني، شهبت الدار والدار انكرتني. آخ آخي ولا عرفتني يا صاحبي، انت ميت ما عرفتني. زاد واني زاد واني، تدري الكتني وزاد واني. آخ يا بعيد عني قبرك يا خويا بعيد عني. الله. أسألكم الدعاء. الله.